أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيار. ما شاء الله. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك. ما شاء الله. بارك الله. واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس. سبحان الله. سبحان الله. وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. حياكم الله. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيار. سبحان الله. أن يكون لهم الخيارة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. سبحان الله. سبحان الله. وإذ تقول للذي
أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك. سبحان الله سبحان الله. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله. علينا واتق سبحان الله علينا بتقوى الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله حياكم الله بارك الله في صوت اللهم امين. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله سبحان الله ولكن رسول سبحان الله سبحان الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين سبحان الله سبحان الله وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما سبحان الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله اذكروا الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله اذكروا الله ذكرا كثيرا
ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا
نبوة تاجدار ختم نبوة تاجدار ختم نبوة شيخ مصر شيخ القراء يا أيها النبي وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين توكل على الله ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا لا إله إلا الله
بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم سبحان الله. علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله